السلام عليكم. قصة اليوم عن فتاة مصرية ينقال لها فاتن عمرها تقريبا 21 سنة وعايشة في مصر. المهم البنت هذه كانت عندها مشاكل مع اخوانها اشقائها، فمن كثر المشاكل والبنت يعني لا كانت تدرس ولا كانت موظفة وظروف الحياة، قامت البنت وقررت قرار خطير جدا انها تهرب من البيت. وفعلا تغيبت عن اهلها، ابوها متوفي ما عندها الا امها واخوانها دائما علاقتهم معاها علاقة سيئة، يضربونها على اي شيء وكذا. البنت ليش قررت انها تهرب؟ وين راحت؟ تعرفت ايامها على شاب اماراتي. هذا الشاب ينقال له أسامة سكسك هذا احد الاثرياء اللي يعني ثري اماراتي لكن عايش في مصر لان والدته مصرية ومستقر هناك وعندهم املاك وخير من رب العالمين. فلما تعرفت فاتن على أسامة عرض عليها انها تسكن معاه في شقته في احد الابراج في مصر الجديدة. وفعلا اختفت البنت اكثر من 2-3 وفجأة ظهرت وزارت والدتها. طبعا لما زارت والدتها عطتها فلوس وهدايا وذهب من هالثري هذا، والثري بنفسه كان مع فاتن وقال حق ام فاتن ترى احنا متزوجين وهذا عقد زواجنا لكن يحتاج الى تصديق فقط، وهذه شبكة بنتج والامور طيبة وترى احنا نحب بعض من هالكلام. ام فاتن قالت له زين يعني انا ما ادري ايش اقول لك، لكن دام انها يعني ما هي يعني متغيبة في مكان ويعني وتعاني انها ما عندها فلوس وكذا وعايشة معاك وزواج، خلاص يبا الله يستر عليها. وراضوها بالفلوس طبعا. المهم قالت له عطني صورة من عقد الزواج. قال لها لا بس عشان اصدق العقد زواج وراح اجيب لك اياه يعني اللي عندك. قالت اوكي. طبعا ليش ما اعطاها عقد زواج؟ هل هو عقد الزواج مزور او انه كان متزوجها عرفي او انه اصلا ما هو متزوجها لكن هذا فيلم؟ هذا ما حد عرفه، لكن يقولون انها متزوجها عرفي. المهم واختفت مرة ثانية فاتن ساكنة مع هالشاب الاماراتي. وتمر الايام وتجي الايام. الشاب الاماراتي هذا سيء الاخلاق، ولد يتعاطى ومشروب ونساء، وفاتن معاه عايشة معاه راضية. المهم الولد هذا ساكن في احد الابراج، لكن عائلته ساكنة كذلك في برج مقابل لنفس البناية اللي هو ساكن فيها، يعني ساكن بروحه عايش مع فاتن. ويوم من الايام ويمر عامل نظافة ينظف كالعادة الحاويات اللي موجودة اسفل البنايات، ويشتبه في اكياس فيها مثل اللحم. لا يا ابو طلال لا تقول. اي نعم. العامل هذا اكتشف فيه قطع لحم، قام يفكك القطع. بالبداية ما عرف ان هذا هل هو لحم بشر، لحم يعني حيوانات تكرمون، ما هو عارف. لما فتح احد الاكياس ولا هذا وجه فاتن، الوجه الجميل مقطع 8 قطع وكل واحد بكيس وموجود في حاوية القمامة. العامل بلغ رجال الامن واحضروا وبدأ التحقيق. جثة منو؟ يدورون مني منك. تعرف عليها الحارس، حارس البناية اللي الحاوية اصلا امام هالبناية هذه. قال الحارس هذا انا اعرفها البنت هذه،
هذه مقيمة عندنا هني في الدور ال14، ساكنة مع شاب إماراتي ينقال له أسامة سكسك. يطقون عليه الباب ما يفتح. يوم شيكوا عليه ولا الحبيب غادر مصر. خذوا إذن من النيابة وكسروا باب الشقة، ولا في أصلا داخل الشقة عدة التقطيع، سكاكين وجايب له ساطور وتكرمون الأحذية فيها دم وأكياس، والشقة حالتها حالة لا. وفي بعد كم قطعة من جسم فاتن إلى الآن ما تخلص منها. رجال الأمن والأدلة الجنائية يوم شافوا أن الشقة فيها آثار دم واضحة وقطع من الجثة إلى الآن لم يتم التخلص منها، مع أن المجرم اللي هو هذا الشاب أسامة سكسك تخلص من أغلب أجزاء جسم فاتن. ليش ترك يعني الفخذ وكم قطعة من جسمها داخل شقته؟ هني قالوا لا، الولد هذا كان ناوي أصلا يتخلص من الجثة، والدليل إنه قطعها، لكن ليش ترك الجزء الأخير؟ الظاهر إنه في أحد اكتشف الجريمة وخاف هذا أسامة وهرب، أو إنه في شخص ساعده على الهرب. قال له يا عمي اترك اللي بيدك، هم صايدينك انفذ بجلدك، انحاش ماكو فايدة. وأكبر دليل على غبائه أنه تارك يعني أجزاء من جسم الضحية في حاوية القمامة اللي مقابل البناية اللي هو ساكن فيها. مالكم بالطويلة، انقلبت الدنيا وقعدوا يدورون عليه. طلع فعلا مسافر من مصر ورايح للإمارات. طبعا السلطات المصرية خاطبت على طول السلطات الإماراتية. طبعا اليوم الثاني على ما عرفوا بياناته، على ما صدر فيه تعميم من النائب العام من هالكلام، قامت الصحف المصرية وقلبت الدنيا. ليش؟ أنا بعطيكم أحداث، والأحداث غريبة جدا صراحة. الصحف المصرية اربطت مقتل فاتن، ينقالها طبعا فاتن رضا عبد الرحمن حسن. اللي يحب يشيك ويشوف القصة أكيد موجودة موثقة في مواقع التواصل الاجتماعي. المهم الصحافة المصرية ربطت قصة مقتل فاتن من الشاب الإماراتي بمقتل سوزان تميم، المطربة سوزان تميم اللي تم قتلها على إيد أحد الضباط، واللي حرضه هشام طلعت. وين؟ في دبي. فقالوا ليش هشام طلعت حكمتوا عليه يعني بالبداية بالإعدام، بعدين خففت وصار مؤبد، وهذا الولد الإماراتي مو راضين تحكمون عليه؟ يعني إشارة إن شنو؟ خلاص مثل ما حكمتوا على هشام طلعت احكموا على الشاب. طبعا رد عليهم لواء في الإمارات بتصريح صحفي على الصحافة المصرية، قال لهم أول شيء الولد أسامة سكسك وهو حامل الجواز الإماراتي من أصل فلسطيني. هذا الشخص فعلا لما طلع من مصر دخل الإمارات، لكن على طول كذلك طلع مرة ثانية من الإمارات وسافر إلى أحد الدول العربية. زين، وقال لهم ربط موضوع سوزان تميم بالولد هذا، لأنه يعني هشام طلعت ثري، وكذلك القاتل الجديد هذا اللي هو أسامة سكسك ثري. قال ترى ما في ربط، لو إنه موجود أصلا في الإمارات كان ألقينا القبض عليه وسلمناه السلطات المصرية. وبعدين بقول لكم شغلة، هشام طلعت الحين مدان وانتهت القضية إن هذا المتهم الرئيسي في مقتل سوزان تميم. ترى تم الإفراج عنه بعفو على بعض السجناء، وكان من بينهم هشام طلعت. واللي يقول لي إنه لا يا أبو طلال ترى في شهر 6 الماضي ردوا ألقوا القبض عليه، ترى ألقوا القبض عليه مو قضية سوزان تميم، لا، على قضية غسيل أموال، عنده قضية ثانية. فإذا هذا طلع بعفو، هل أسامة
اللي هو أسامة سكسك هم طلع ولا ما طلع للحين؟ أنا أقول لكم ليش وشنو صار مع أسامة. أسامة قعدوا يدورون عليه، السلطات الإماراتية عممت عن طريق الانتربول على أسامة، يعني أي بلد يلقي القبض على أسامة يسلمه على طول السلطات المصرية، لأن ارتكب جريمة في الأراضي المصرية. الإمارات ما عندها أي مشكلة، تسلم المتهم ويدورون عليه ويدورون عليه. الحبيب أسامة قال أنا خلني أروح أسافر إلى سوريا. طبعا هو تنقل في أكثر من دولة عربية، آخر دولة فكر فيها قال الأوضاع في سوريا تعبانة شوي، الأوضاع الأمنية، فأتخبى وعندي فلوس وأضبط نفسي وما حد يقدر يوصل لي في سوريا، الأوضاع يعني مو فاضي لي أصلا. وفعلا ويسافر ويطب سوريا، ولا يلقون القبض عليه في المطار. أهلا حبيبي أسامة، تعال شو زايرنا اليوم، أهلين. وياخذوا لك أسامة ويسلمونه للسلطات المصرية. السلطات المصرية حققوا معاه واعترف الرجال، قالوا له أنت شلون حشت؟ قال والله بصراحة ساعدني أبوي، ويلقون القبض على أبوه ويسجنونه سنة، لأنه هو اللي ساعده وتستر على الجريمة وساعده بالهرب من مصر. أما أسامة سكسك تم الحكم عليه بالمؤبد وراحت القضية. طبعا قصته طويلة عجيبة. طلع أسامة هذا لاعب لعب وعنده قضايا كثيرة بالتعاطي، وصارت مشكلة على والدته، الوالدة مصرية وعايشة كذلك في مصر، لأنها يعني طلعت هي وأسرتها كلهم بعد قضية ولدهم اللي قتل البنت، رجعوا للإمارات. بعدين رجعت هي مرة ثانية وهي أصل يعني مصرية، يعني ما هي خايفة من شيء ولا هي المجرمة، لكن كانت تبي تبيع سيارة أسامة اللي كانوا رجال الأمن متحافظين عليها، ولما مسكوها وعرفوا هويتها أطلقوا سراحي. طبعا قصته طويلة، لكن أنا ما أدري إلى الآن هل هو مسجون ولا تم الإفراج عنه مع هشام طلعت. هذا الموضوع ما أدري عنه، لكن الزبدة إن فاتن الله يرحمها راحت على إيد هالشاب المدمن وانتهت القضية. هذه نهاية سالفتنا، وانتظروا إن شاء الله بعد شوي، بما أن اليوم خميس بعطيكم قصة ما راح تسمع أغرب منها. إلى أن أنزل القصة إن شاء الله، فمان الله، مع السلامة.